السلام عليكم ورحمة الله. العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس يحدد موعد ومكان الزلزال القادم الذي يضرب دول شمال أفريقيا. احذروا من القادم. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات. من ساعات قليلة تم التحذير وبشدة من زلزال وتسونامي عملاق على وشك يضرب دول شمال أفريقيا، وتحديدا الدول المجاورة للمغرب. فالعالم الهولندي فرانك هوجر بيتس منذ سنوات نجح وللمرة الثانية على التوالي من التنبؤ بزلزال يضرب المغرب بعد وقوع زلزال جديد بقوة 4.6 ريختر لضرب الأراضي المغربية، واللي بشكل غريب تنبأ به العالم الهولندي بدقة وصلت ل100%. فتبقى لآخر تصريح تم الإعلان عنه على صفحته الرسمية والهيئة الجيولوجية التابعة لها لدراسة الزلازل. فالمنطقة العربية في شمال أفريقيا بدأت بالفعل بالنشاط بشكل غريب، وتم رصد توابع زلزالية بتؤكد تزايد الضغط الداخلي في باطن الأرض، أو تحديدا الأجزاء القريبة من مصر وتونس والجزائر وشمال ليبيا وأخيرا المغرب، وأن الدول حاليا مع زلزال عملاق حتى يتراوح قوته بين 6 ل 7 على مقياس ريختر خلال الأيام اللي جاية. والتأكيد على حدوث الزلزال بالفعل ما هو إلا مسألة وقت مش أكتر. لكن الكارثة الأكبر اللي بتواجه الدول الأربعة العربية حاليا وتعتبر من أسوأ من الزلازل، وهي إن زلزال بالقوة دي حاليا ويبقى لتصريح العالم فرانك هوجر بيتس فلازم الحياة ينتج عنها تسونامي عملاق ومدمر، واللي هيقرر سيناريو شمال أفريقيا ومدينة درنا خلال الساعات أو خلال الأيام اللي جاية في دول شمال أفريقيا اللي بتطل على البحر المتوسط. بل إن العالم الهولندي ولأول مرة أعلن عن أماكن ومدن محددة لازم نحذر خلالها خلال الأسابيع المقبلة بداية من النهاردة، ومن اللازم اتباع التعليمات اللي هنسمعها خلال لحظات لتفادي أضرار الزلازل وتسونامي المتوقع خلال الأيام اللي جاية. وبيأكد العالم فرانك أن القادم لشمال أفريقيا قد يكون الأخطر بكوارث طبيعية هي الأسوأ تاريخيا، وذلك في المنطقة بالكامل. وكل ده وأكثر هنعرفه بتفاصيل وأسرار متوقعة وتسونامي مدمر اللي هيضرب شمال أفريقيا. نبدأ حاليا بتوقعات العالم الهولندي هوجر بيتس بتوقعاته الغريبة لزلزال وتسونامي في شمال أفريقيا. بيطرح أكثر من سؤال بالفعل: هل توقعات العالم حقيقية؟ وبالفعل طيب هل من الممكن اعتبار النظرية اللي مبني عليها توقعاته بالكامل واللي بتصدق في بعض الأحيان معتمدة للتوقع بالزلازل في المستقبل والحفاظ على أرواح الملايين من الضحايا؟ بالفعل وفي الواقع أن إجابة كل الأسئلة دي موجودة في التقرير اللي بلسان العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس، وبيأكد لنا بالفعل وبصدد نظريته هتتغير تماما مستقبل البشر في التنبؤ بالزلازل المدمرة على كوكب الأرض. فبدأ العالم فرانك بالتحذير من أول شهر سبتمبر بزلزال متوقع تتراوح قوته بين 5.6 ريختر على مقياس ريختر، لأن اليومين دول يعتبروا الأهم خلال شهر سبتمبر المقبل نتيجة لاقترانات كوكبية مرعبة زي اقتراب القمر من الأرض بدرجة أعلى من المعتاد، بالإضافة لاقترانات قائمة الزوايا بين كوكب الزهرة وكوكب المشتري وكوكب الأرض، ونتيجة لتأثيرهم على كوكب الأرض والقشرة الخارجية للكوكب فمن المحتمل حدوث زلزال قوته قريبا من زلزال المغرب اللي حصل في 9 سبتمبر عام 1900 أو عام 2023. لكن كل ده وطبقا للعالم الهولندي هيكون معتمد تمام على توافر كمية الضغط والتوتر الكافي في أعماق القشرة الأرضية وباطن الأرض، وده للأسف الشيء الوحيد اللي ما نقدرش نحدده
أو نقيسه لحد النهاردة بأي نوع من أنواع التكنولوجيا المتاحة. فبداية من النهاردة هتكون الأرض ما بين اقتران الشمس وكوكب عطارد وكوكب المشتري، بالإضافة لاقتران ما بين القمر وكوكب المريخ. لكن بالرغم من كده فمتوقع أن الوقت يمر بسلام بنسبة كبيرة علشان نوصل لأول شهر سبتمبر، وهنا هتبدأ الكارثة كلها طبقا لكلام العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس، لأن بداية 1 سبتمبر هيكون عندنا قمة قمرية، واقتراب القمر من الأرض قد ينتج عنه تأثير خطير، وده بالإضافة لبعض الاقترانات الكوكبية، أو تحديدا 2 من أخطر الاقترانات في شهر سبتمبر. وبالتالي بترتفع فرص حدوث زلزال مدمر مشابه أو أعلى من زلزال المغرب، واقتران الشمس والأرض وكوكب نبتون، واللي حرفيا بتبقى الكلام العالم هيكون أخطر من يوم زلزال تركيا وسوريا أو حتى المغرب من سنوات، بوقوع زلزال قوته هتوصل لأعلى من 7 ريختر. وبيقرر العالم للمرة الثانية على التوالي أن وقوع الزلزال معتمد في الأصل على نسبة الإجهاد والضغط اللي موجود في باطن الأرض في منطقة شمال أفريقيا، واللي لأول مرة فيديوهات العالم فرانك هوجر بيتس الرسمية وهيئة اس اس التابعة لها بيحدد منطقة مكانية وزمانية باللون الأحمر، لأنه بيأكد أن الخطر كله متمركز بداية من يوم 1 سبتمبر القادم بزلزال متوقع توصل قوته لأكبر من زلزال المغرب اللي حدث في 2023، أو حتى زلزال تركيا وسوريا، وده نتيجة للاقترانات الكوكبية الخطيرة اللي هتسبق هذه الفترة. وبدأ العالم بالفعل في عرض خريطة ثلاثية الأبعاد للمجموعة الشمسية بتوضح أماكن تمركز الكواكب والقمر ونسبة الكوكب لكوكب الأرض. في اللون الأحمر بيوضح الاقترانات الكوكبية في المجموعة الشمسية، وعايزك تركز إن الشكل ده للاقتران الكوكبي هيكون يوم 19 من سبتمبر، هيكون بين الشمس والأرض وكوكب نبتون. أما الاقتران الثاني فهيكون بين الشمس وعطارد وكوكب أورانوس، والشكل ده من الاندماج على مستوى الاقترانات الكوكبية طبقا لنظرية العالم الهولندي الجديدة هينتج عنه زلزال عنيف فائق القوة. لكن لما نبدأ نركز في الاقترانات القمرية فالعالم الهولندي بيتوقع تسونامي عملاق هيضرب البلاد بشكل مؤكد لو حصل الزلزال المتوقع بالفعل، وده لأن مستويات المياه في البحر المتوسط حاليا متقلبة بعد إعصار دانيال اللي دمر سواحل ليبيا الشمالية ونتج عنه آلاف الشهداء في مجرد ساعات قليلة، بل إن كل ذلك هيكون معتمد على مكان بؤرة الزلزال المتوقع، هل هتكون في البحر المتوسط، وبالتالي هيكون تسونامي مرعب وخطير على بلاد شمال أفريقيا، ولا هل البؤرة الزلزالية هتكون على اليابسة في أعماق قارة شمال أفريقيا من الشمال. وللأسف في الحالتين هيحصل تسونامي، لكن هيكون بالطبع أقل لو حصل الزلزال على اليابسة. بل بيأكد العالم فرانك هوجر بيتس أن التنبؤ بمكان الزلزال القادم تحديدا هو أمر شبه مستحيل، أو بمعنى أدق أنه بيأكد أنه هيكون في المغرب أو الدول المجاورة لها في شمال أفريقيا اللي بتضم مصر وليبيا وتونس والجزائر، إلا أن تحديد مكان بعينه أو دولة محددة هو أمر يفوق التكنولوجيا المتاحة. لكن بالرغم من كده هو أمر ممكن طبقا للنظرية الجديدة اللي بيأكد بالفعل، لأن الزلزال القادم لا محالة هيكون ما بين 18 ليوم 21 سبتمبر، وزود ونقص على كده اليوم لزيادة الدقة. لكن برضه بالرغم من كده فبيأكد فرانك هوجر بيتس إن الزلزال لو حصل فعلا فالضحايا والوفيات هتحصل لا محالة، وده اللي بيخلي النوع ده من الكوارث الطبيعية مؤلمة نفسيا قبل حتى حدوثها في الحقيقة في أي مكان على مستوى العالم. وبيأكد العالم فرانك هوجر بيتس أنه بيتمنى السلامة والأمان للمغرب الحبيب، وأن تمر الأيام القادمة عليهم بهدوء وسلام. وأحب أؤكد أن للمرة المليون أن مستحيل بأي حال من الأحوال التنبؤ بالزلازل في أي مكان على مستوى العالم، لأن الزلازل والبراكين يعتبروا من الكوارث الطبيعية اللي بتحصل بشكل مفاجئ وسريع، ومستحيل أي نوع من أنواع التكنولوجيا يكون قادر على التنبؤ بهم بأي حال من الأحوال. لكن السؤال، هل يا ترى بعد كل اللي سمعناه هل تعتقد أن انتشار الزلازل المدمر في الفترة الأخيرة هي من علامة نهاية الزمان؟ بالفعل
هنشوف لا يمثل، ولا ده كله لا يمثل 1% من اللي هيحصل فعلا في أحداث النهاية المذكورة في كل الأديان السماوية العظيمة. بالفعل هذه ما قاله العالم الهولندي هوجر بيتس. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وإلى اللقاء.